ضيفنا في حلقة اليوم هو الفنان الكوميدي جواج، واحد من الفنانين الشباب اللي سطع النجم ديالو في ميدان الكوميديا بالمغرب. جواج خالد من مواليد 1973، متزوج وكيسكن بمدينة الدار البيضاء. في حلقة اليوم جواج غيعيش معنا تجربة استثنائية اللي عمرو عاشها ولا فكر فيها. غناخدوه لمكان بعيد كل البعد عن حياته المهنية، وغيتلاقى ناس ما عمرو تلاقاهم من قبل. رافقناه طيلة يوم كامل وحافل بالعديد من الأنشطة والمواعيد. جواج كيبدا نهارو بالرياضة واللي كيعتبرها المفتاح ديال لكل يوم، ومواعيد العمل تابعاه. وما كينساش وسط كل هذا الضغط أنه يجيب بنته من المدرسة. وحيد قوة المواعيد جواج دارها اليوم وتعطل على واحد من المواعيد ديالو. بعد كل هذا الضغط اللي عاشو طيلة اليوم، اتصال واحد غيخرج جواج من كل هذا الشيء، وبعد ساعات فقط غيلقى راسو في بلاصة ما غيحتاج فيها حتى لتليفونو. الو، وعليكم السلام ورحمة الله. الله يبارك فيك. اهلا سي محجوب، ça va خويا؟ فين هادشي دابا ولا؟ وا 5 دقائق راه هي ديال غنخرج فيها انا عندكم واقيلا الطوموبيل. نجي يلا tout de suite، tout de suite، يلا الله المعين. ça va خويا؟ هاني صحيحة en forme. الله يبارك فيك. مشينا ولا؟ اييه. شكر. بسم الله. رحلة جواج غتكون صوب مدينة ميدلت كوجهة أولى، القضاء ليلة واحدة، ثم بعدها التوجه صوب منطقة أنفكو وسط جبال الأطلس. ما عرفتي الثلج. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيدايرين إخوان؟ مرحبا بك سيدي. اللهم لك الحمد. الله يبارك فيك. مرحبا. والله ما عرفتك بالله. مرحبا بك. عطيتيني الجنب. لاباس؟ كلشي بخير؟ هاني صحة مزيان؟ en forme. مرحبا بك. الله يبارك فيك. كلشي بخير؟ مزيان. الله يكرمك. كي جاتك البلاصة؟ واش باقي في المغرب؟ لا مازال في المغرب. وكون ما هضروش معايا بالعربية كنت كندير انا. وسيدي تبارك الله عليكم. شكرا، اسمحوا لي. السلام عليكم. الله يعيننا مولاي. الله ينوركم. واش بخير؟ ça va خويا محجوب؟ كلشي مزيان؟ صحيحه مزيان. والله الا بخير بالله. كاين شي برد؟ وراه انت كلشي باين. عرفتي راسك بعدا فين ولا ما عرفتيش؟ والله ما عرفت بالله. والله ما عرفت. شوف مزيان. اصلا الليل كله، عشية كلها وقيله la fin ديال l'après-midi الطريق. والليل كله وهذا الصباح كله والله ما عرفتش بالله. شوف مزيان. لا راه تبان لك شي حاجة تفكرك بشي حاجة. هبري. ها؟ واش انت كتشوف كاين جبال شي repère باش تعرف. المهم هذه باينة منطقة ديال الشلوح هاد البلاصة. ياك الاطلس. البرد كاين. البرد كاين. واش الاطلس صغير ولا moyen ولا كبير الله اعلم. قربتي. فين حنا مولاي؟ سميتها؟ أنفكو. في أنفكو في الأطلس الصغير، الأطلس الكبير. d'accord. راك على بعد 160 كيلومتر من المدينة ديال ميدلت. هاكا. وعلى 47 كيلومتر على إيميلشيل. والعلو واحد 2400 تقريبا. 2400 واحد الوقيته. القرية ديال أنفكو هي كتعتبر من البلايص في المغرب اللي كتكون فيهم الدرجة ديال الحرارة تقريبا كتوصل بعض المرات حتى ناقص 16 درجه تحت الصفر. كاع ما تقول لي يا خويا هادشي راني شفتو. يعني غنديروا واحد القضية. حيت نتوما غفلتوني ونصل ديك الجلاب. لا كاينه ديالك موجدين ليها. كاينه. كاينه. هذا هو. كاينه. هاد البلاصة هادي ماشي ديال التفركيسه اخويا. لا موجدين لك الجلابه ديالك. نكذب عليك. donc القرية ديال انفكو هي اللي قدامنا دابا. كما قلت لك هذه يعني تعتبر المناطق اللي كتكون فيهم الدرجة ديال الحرارة هابطة بزاف في المغرب كامل. المنطقة ديال انفكو الناس هنا كيعتمدوا بزاف على الزراعة والفلاحه المعيشية. واش نربى لي زارعين القطن؟ لا حيت دابا كاين الثلج ما كيبان والو. ولكن يعني عندهم الفلاحة معيشيه، الزراع، القماح، كاين شوية ديال البطاطا، شوية ديال الفلفله، يعني زراعة غير ديال باش يعيشوا هما. وكاين شوية ديال التربية ديال الماشية. التخلويض ما كاينش. لا ما كاينش، ما تقدرش تلقاه هنا. لا ما كاينش. والمنطقة يعني منطقة زوينة اللي فيها بزاف هو انه كاين الاشجار ديال الارز، كاين الغابة ديال الارز. ملي كتكونوا التساقطات ديال الثلج كيكونوا واحد المجموعة ديال المناظر اللي يعني مزيانين وكيستحقوا انهم يتشافوا. D'accord. لا منطقة زوينة. شوف هادشي كاع اللي دزنا عليه والله الا جميل وجميل بزاف. C'est vrai دزنا على واحد البلاصة من قبل من ميدلت كانت طريق محبوسة، donc دازت الجرافه حيدت الثلج. ولكن هذه حيت ثانوية، وحنا دابا تقريبا 2 سوايع ما كروازينا حتى طوموبيل، ولكن لقينا واحد le moment كنلقاو بان ال chantier ما كتبقاش تعزلو ما بين لو كان ما كيديروش شي حجيرات ولا شي حاجة ما تعرفوش واش ال chantier تقدر تهوت، تقدر تمشي للجهة الاخرى، تقدر donc ما كدوش الجرافه هنا. يعني هاد الناس ربما راه كينعزلوا على العالم واحد المدة، واحد الوقيته. المعيشة شوية صعيبة. زرت مناطق ماشي ما زرتش، شفت نواحي ديال ازيلال، شفت نواحي ديال ايمنتانوت، ولكن هنا pire، هنا بزاف. Donc با جواد مستعد؟ لا انا مستعد، انا مستعد. شوف من الا بقيت دافي وبقيت عايش حتى الغدا ان شاء الله، ان شاء الله راني مستعد. لا كاينه جلابه وغتكون دافي، الجلابه ديال انفكو نعطي فيها ال portable. يلا بسم الله. دابا غادي سي جواج باش نتلاقاو السيد اللي غيضيفك هنا في انفكو، اللي تكتشف معاه المنطقة وتعيش معاه يعني اليوميات ديال الناس ديال انفكو ان شاء الله. السي شريف راه غير هنا في زيارة لشي وحدين من العائلة ديالو، غنمشيو عنده باش نتلاقاو ان شاء الله. هو اللي غيكون معنا ان شاء الله، معاه غتكتشف الحياة ديال الناس ديال انفكو وكيفاش كيعيشوا وكيفاش كيواجهوا هذا البرد وكيفاش كيتعايشوا حتى مع هذه البرودة مع الثلج يعني تقريبا طيلة ايام السنة. فهذه فرصة لك انه تكتشف انفكو. شي هذه الاستضافة دابا ديال هذا السيد راه ما غريباش على هاد الناس هاد. اكيد راه تجي بوحدك وتدق عليهم ويحل ويستضيفك وتدخل. راه اي واحد دابا ممكن يعرضك تشرب معاه. هذا هو الجميل في بلادنا. يلاه نمشيو باش نشوفوه ان شاء الله. العقبة وميله ترجع للور. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. لاباس عليك؟ بان ياك كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ لاباس. صحة مزيان؟ ايوا كلشي بخير؟ كي داير مولاي؟ اخويا مزيان؟ هاني صحة كان كلشي مزيان؟ هانيه بخير، هانيه لاباس الرحمن بخير. هذا هو الشريف مولاي اللي غيكون رفيق جواج طيلة المقام ديالو في انفكو. الشريف من مواليد 1980، متزوج وكيعيش رفقه والديه في منزل مشترك. احنا مولفين. مزيانه. ولكن قول لي واحد القضية الشريف، واش انت دابا انت عاجبك بحال هكا، عاجبك مرتاح فيه؟ مرتاح انا دابا، مرتاح ما كتقنط ما والو. ولف انسان ابن بيئته. انا الجين دابا برد عليا، لابد كنحس بحال لابس طوله ديال الزنق ديال السقف. ايوا سيدي انا مولف هادشي مزيان عندي. لا بدا كيطلع البرد كيبدا من الرجلين، ولكن عندي حل. عطينا جوج ميكات الشريف. نضبط عليهم والله، خصك دير تقشيره ميكا تقشيره. نضبط عليهم اودي السي جواد. صراحة والله لا يحرمنا من بلادنا، والله ما نكذب عليك، والله يجعل الله يغربنا في شي بلاد اخرى من غير بلادنا. بغينا هاد البلاد هادي بغيتي. اجي مرحبا بك اسيدي. قول لي الشريف، دابا الديور هنا ملي كيتبناو شفت يعني بحال الثلج باش ما يدخلش للديور والماء ما يدخلش، يعني الطريقة باش كيتبناو شي حاجة يعني كديروها خاصة باش ما يدخلش للديور. ما كايناش ضالة. لا ما كاين غير التنظيفه والخشب. شنو كديروا الاول؟ كنبنيوها الاول باش تتبنى تتساليه، كندبروا على السواتر، ندبروا على السواتر، تندبروا على السواتر، وعاوتاني ندبروا على ال planches. شنو هما السواتر؟ داك. بحال هادو ديال ال poteau. الخشب. الخشب يعني باش كتخونوا البوطوات. لا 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 لا، اسمح لي السي جواج. قانوني. كنقول مالهم قلال في الطريق. يا الفوريستي. كديروا الخشب هو الاول. وفوق منه شنو؟ عاوتاني كنجيبوا الطين. تنديروا الطين عاوتاني، اللي عنده الميكا كيشريها، اللي ما عندوش كيدير غير الطين. وعلاش الطين بالضبط؟ باش يلوح الماء لبرا بحال هذا الشكل. اجي تشوف بحال دابا هادو راه كيخرج الماء لبرا. الله اكبر كبيرا. علاش ما كتبنيوش بحال هكاك؟ normalement المناطق ديال الثلج كيبنيو بحال هكا باش الثلج اللي طاح ينزل. حيت داكشي اللي بغيت نسول عليه، حيت اللي عنده هذا كيشد الثلج، ولا شد الثلج كيشد البرودة، ولا طاح بزاف كيتقل بحال هذاك اللقاء. ما عندناش باش نديرو داكشي. donc القضية راه في هذا الطين هذا ما كيشد الماء، ما كيدخلش. لا والو، اللي عنده كيخرج في هذا الميزاب هذا. اللي داير الميكا راه ما كيكونش عنده القطرات، اللي ما كانش الميكا كينزل عنده القطرة. الديور ديال الفكو كلهم كيتبناو بهذه الطريقة. الطريقة الشتا اللي عطا الله. نمشيو نشوفوا مازال. ايوا كاين فين فكو؟ كاين ديما واجدة. ما كاينش فلاحة والو. بعد زيارة قصيرة لقرية أنفكو، جواج غينتقل رفقة الشريف لمنزل الأسرة واللي كيتواجد في منطقة مطلة على القرية. عرفتي ما بقيتش قدرت نتنفس مني فيه، كنحس البراوات كيدكو فيا لداخل. السلام عليكم، شنو لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ صحابي بخير؟ امور هانيه؟ كلشي بخير؟ ها هو الضيف وصل، سي جواج تفضل مرحبا. السلام عليكم. التقاليد والعادات ديال المنطقة كتقضي بتقديم اتاي والزيت لضيوف الدار، وهي عادة كتبين الكرم والترحاب بالضيوف، خصوصا الا كان هذا الضيف هو الفنان جواج. الله شحال ما تربعت. الله نهار كبير هذا. سخنتي شوية دابا مزيان لداخل، ماشي بحال على برا. لا لا هنا سخون شوية. قبيلة شدك شوية ديال البرد مزيان. شوف رج صباعي ونيفي ياك، والله الا كنحس بالبراوات قويله في نيفي. سبحان الله. والله فكرتينا بعدا في البرد. شريف عطية ال cadeau ديالو. عطية ال cadeau ديالو راه لبسوا ليه. الله كاسيدي شي راه مهليين فيك وبلاتي. دابا انا غندير واحد التفركيسه جديدة. عرفتي قولي دابا غتسخن مزيان. هي الجلابه عاد الجيلي. يلاه دابا انت معايا فرقه واحدة. ايه لا واقيلا انت غتلعب بوحدك. بلاتي نشوف. لا لا غتلعب بوحدك. بلاتي انا كنعرف نلبسها. بلاتي كنشوف الوالدة كي كدير الجلابه. كي كدير الوالدة. واش بيع ولا كرا؟ cadeau. انا كري ليا سالوا عليه خطيك اودي الحاج. واشي الله ينورك. واشي شوف هاد الناس هادو راه غفلوني بصحتك. شكون بحالك نتايا؟ والله كون عارف راسي جاي هنا اما ننساكم. ياك شهر 11 شهر 11 12. بسم الله. في الدار البيضاء كتنوض الشهية مسدودة. شو نقول لك واحد القضية والله الا تيقني بالله، ياك كرواسه رطبه وما كدوش ليا تندير فيها فرماجه. راه رطبه رطب من هذا الخبز هذا. وحنا الشهية ما كايناش. وحنا الحمد لله مفتوحة شهية يوميا تبارك الله، 24 ساعة على 24 ساعة، كل دقيقة كل seconde محلولة الحمد لله. الله الا بصحتكم، حيت كتاكلوا كلشي طبيعي، كلشي مزيان الحمد لله. يلا هذه هي الاخرانية، بالصحة والراحة. شريف السيد عارض عليا ما تحبسنيش. لا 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 غتنوض ياك الشريف. يلا عرفتي فين غتمشي بعدا ولا ما عرفتيش؟ الله يخلف عليكم. غتمشي تحطب. الحطب غتمشي تجيب الحطب. عطيوني بوط باش تسخن بالليل. عطيوني بوط. يلا قول له وجد راسك نيت. يلا مرحبا سيادنا، الله يخلف عليكم. من بعد الترحاب اللي لقاه جواج من طرف أسرة سيدي محمد علا، توجهنا للجبل باش نجيبوا الحطب ديال التدفئة. كان علينا نقطعوا حوالي 6 الكيلومترات، لكن بعد حوالي كيلومتر واحد ورغم كل التمارين والرياضة اللي مولف يديرها كل صباح، جواج بدا كيحس بالعيا وقلة الأكسجين. بعد دقائق فقط كملنا طريقنا وسط جو بارد، وعلى ارتفاع حوالي 2600 متر كانت درجة الحرارة 5 تحت الصفر. من غنضرب هذا شريف؟ منين؟ نضربوا لتحت هنا. خصني نقسمها من هنا. طروفه صغار. بلاتي. باش نوجدوا العشاء لضيفنا جواج كان خاصنا ولا بدا نجيبوا الخشب باش به نطيبوا العشاء، ولكن باش تحطب ماشي ساهل، وجواج حاول ودار جهدو ولكن بدون نتيجة، وكان ضروري من المساعدة ديال الشريف. والله الا يديك رمات بالله. خبع. انا مجمرير عمرته. دبر على راسك. سير سير. يلا سير. خبع هذاك هذا دياولك. ما دياولي خليهم هنا. لا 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 هادو ديال الشريف. لا الشريف معايا. الشريف. هذا ديالي محجوبة. هذا ديالي. ياك. ومحجوب. oui. وموكلي دبر على راسو. الله الله. فين دبرتي عليها؟ طلبني لا بغي حيد يدك حيد يدك حيد يدك. غير نعاونك غير نعاونك. حيد يدك والله سيدي. والله يرضي عليك. ايه ده معلم زين. الله انت الشريف. انا الشريف انا. اجي اخويا اجي تكلف. اجي تكلف اجي ما يتسالنيش انا ماشي من كل ما يتسالكم. اجي قد اجي اجي. جاوب لقيتو دايز. ها اجي صايب هادي. اجي اخويا اجي. باش نشارجيو نجيبو هادوك حتى هما. زعما تقد تعيش انا شهر باش واحد في هاد الظروف. بقى تخرج كل نهار تجيب العواد. لا نقدر نعيش ولكن ما نخدمش. ياك. لا الا ما صعيبة. لا ولكن قول لي نطيب ليهم نسيق نجفف. جواج. تقول لي خرج مع العود. جواج. هادشي والله انا كندوي معاك. لا اسمعني. هادشي دابا ديال راك شتي بعينيك ياك. ومع فين كنتي منين هزيناك ومنين جبناك. خدمة و stress داك الشيء الخدمة ديالك والتليفونات كتحس راسك بحال كنتي في عالم وهزيناك وصدقتي في عالم اخر. بحال ما كنتش عاد خلاقيت. ماشي كنت في عالم اخر عاد جيت شفت الدنيا الحقيقية. والله المعاناة ديال الناس وكيفاش ما عايشينش حنا لهيه. هو عايش انا عايش. جري جري اش من عيشه هذيك؟ ما كاينش عيشه. le stress وما كتنعش. ما عادش كتنعس شريف. مع 6 7. اسمع مع 6 كنفيق انا بجوج سوايع والله ونعس. انا اصلا عايشين انا وياه ديك راه حنا بلاد وحده وعندنا l'horaire ديال الاسترالي بيناتنا. انا بغيت نعيط ليه دابا خاصني ليلة ما نعش باش نشدو الغد ليه بنهار. ويلا نشارجيو. وبلاتي نشوف هاد اللعيبة كيف كيدير. كتيدير هادوك كيرجعوا اللور ياك. وهادو ديال القدام طعنا وما كاينه لا شتا لا الثلج كيطيح. وتخيل كاينه الشتا كطيح. شريف غنسولك واحد السؤال وجاوبني بصراحة. واش تفضل تبات معشي وما عندكش العافية ولا تبات جيعان وعندك العافية؟ نبات جيعان وما نبقاش بلا العافية. بصح العافية تكون ضروري 100%. الا ما كانش العافية في الوقيته راه صعيب الحال. وجي واحد القضية سي شريف. والعود هو هنا علاش ديتينا حنا ليه؟ الشي راه مازال خضر. الشي راه مازال خضر. خضر ما يشعلش هذا. ما شدش فيه العافية. لا ما كتشدش فيه العافية. هاكاك هاكا. الله يجبنا اللي مزيانين. انصحابك حطبتي عليا. لا الله يودي الله يودي السي جواج. في اخر النهار الجو بدا كيتبدل، وهذه قصة واحدة اخرى. الساعة دابا هي 6 د العشية والشمس بدات كتغيب والليل بدا كيطيح والثلج تا هو بدا كيطيح، وهذه هي الوقيته باش نوجدوا العشاء. هاد الوقيته هي اللي كتستغلها العائلات في انفكو باش يدفاو من البرد ويسخنوا قدام العافية اللي كيطيب فوقها العشاء. قول لي جواد. يعني قبل ما نجيبوك انا وتعرف راسك في انفكو، سمعتي قبل بانفكو؟ لا لا، ما عمرك سمعتي بها؟ الا كنت دايز، الا كانت كاين ال panneau مثلا في طريق ميدات ولا بومي نقدر نكون قريتها. اما باش عندي في عمرك سمعتي عليها شي حاجة؟ لا. ما عمر. اللي سمعت واللي اكتشفت هو ان هنا كانت وقعت شي واقعه شي 5 سنين هذه ولا 6 سنين، ان ماتوا واحد العدد ديال الدراري الصغار. 2007. ياك كانت واحد الكارثة، وقع ما وقع في 2007. واحد الحدث اللي هز المغاربة كاملين في 2007، لانه كلشي تعاطف مع، حيت بزاف ديال الاطفال الصغار اللي توفاو. شحال توفاو تقريبا؟ والله اعلم، باش نقول لك ذاك العدد ما نعطيكش بالضبط شحال. وداز البرد. انا كنشهد لكم وكنقول لكم من عام 2006 داز واحد البرد كيتهرسوا القراعي ديال المناضه. القرعة الجاج كيتهرس وكتبقى المناضه في موضعها بحال الا وقفتي القرعة غير مجمده في 2006. واللي عنده البيض في الدار كيتفرقعوا بالبرد. حاجة واحد بغيت نسولك واحد الحاجة مهمة. هذه سمعتها شحال هذه. نعم. قالوا لي عندكم هنا في انفكو واحد المجلس كيداروا فيه 9 ديال الناس اللي الجدوره ديال العائلات الكبار هنا في المنطقة. مع 9 الجدوره. 9 ديال الجدوره. كاين عندنا كنسميوها العامة. العامة. الجماعة يعني الديمقراطية، يعني دخلات شحال هذه. هذيك الحمد لله باش ولينا درنا الشيء اللي تدار. ديك العامة كان هنا الدوار فيها 9 العظومه. كل عظم كيمثل واحد فيه. وكتكون 9 الناس. ودوك 9 الناس داكشي اللي فرضوا على شي واحد يديروا، الا ما داروش يقطع. الناس من 9 العائلات، واحد من عائلة. من 9 العظم. وهادو دابا الا جاب الله يتخلفوا شي وحدين تيدوزوا هادوك 9 الناس بيناتهم. هادوك هما المحكمة. هادوك تيحكموا بداكشي اللي كان مع بعضياتهم. صافي تيحكموا على واحد الا ظلم يرجع، الا ما رجعش تتقطع عليه القبيلة حتى يذبح عليه القبيلة. ولدي جواد. نعم سيدي. ايوا سيدي غسل يديك نعطيوك تنعس. راه مازال تابعك الخدمة غدا ان شاء الله. حسيتي بيا الحال. انا شوف. نعم. انا ما تفكرنيش في الخدمة، قول لي نوض تنعس وما تفكرنيش في غدا. لا خصني نعلم لك بداك الشيء اللي كاين باش تعول عليه باش تنوض الصباح بكري. تصبح على خير. تصبح على خير اخويا غدا ان شاء الله. تبارك الله عليك. الله هذه 5:30 ديال الصباح، يا الله فايقين. نمشيو نطلعو على برا نشوفو كي داير الجو. الله الثلج. قبل ما نفيق جواج اختاريت نقوم بجولة صباحية في محيط المنزل، وكان المنظر ما كيحتاجش لتعليق. تبارك الله. جواج صباح الخير. جواج اخويا صباح الخير. صباح الخير اخويا. راك متكي مزيان. ايوا سمعتي شي نعاس؟ صافي اخويا فيق بكري. ايوا هذا هو جهدنا عليك. ويلا فيق. انا اخويا انا صافي انا كنتسناك على برا. واخا. شفتي كي دايرة الدعوة على برا؟ مشمشه بيضاء. قبل تناول الفطور توجهنا للكوري باش جواج يعاون الشريف في خدمته. الفياق بكري كان صعيب على جواج، خصوصا ان الجو كان بارد بزاف والثلج كيطيح. لاباس هاني، لاباس كلشي مزيان. شنو صبحتي خدام؟ كي صبحتي؟ لابد بطبيعة الحال. الله يوديك. وانا جبت لك العوين. تبارك الله عليكم. خويا جواد تهلا ليا فيه، خدم مزيان. كاين واحد البلا هنا ما كيتعطلش فيها. يلاه سيدي بسم الله. وعيات جاب الله اللي هاوني اخويا. بلاتي قول لي شنو هادشي. هادشي دابا نجمعو لك اللي قلت باش وجدنا نديوه نجمعو لهيه. اييه ومن بعد نديوه الفدا اللي سخونة الدنيا شوية ان شاء الله. يلا زيد. جواج ما كانش من العاكزين، وبدا خدمته مع الشريف وبدا كيجمع التبن من بين البقر. هذا العمل اللي مولف الشريف يقوم به كل نهار في الساعات الاولى ديالو. حي شريف نجحتي. انت نجحتي ياك؟ اييه انا. ولكن صعوبة هذه الخدمة خلات جواج يحس بالعيا في ظرف 10 دقائق وما ولاش قاد يزيد كثر. بلاتي بلاتي. اشنو هادشي؟ واش يوميا؟ ديما ديما هو والحطب ديما ديما 100%. عييتي ولا؟ اخويا الله يسمح لنا منكم. عطيني شي سؤال. ضرب اخو. ها؟ واش هي عيش؟ سلام. ايوا فين وصلتوا؟ راه قريب نسالي. ها؟ صافي راه فين قريب. غادي فين؟ انا ما تهضرش معايا انا. ها؟ انا ما تهضرش معايا، معصب دابا. مزيان؟ مزيان اسيدي والله مزيان. ياك نعوين بعدا معقول. مزيان الله يعمرها. جواج الله يجعل البركة. صافي غير جا. صافي صافي ارتاح شوية، ارتاح ارتاح وتبدا عاوتاني ياك. اشهد ان لا اله الا مازال الله. كاينه الخدمة مازال. مازال مازال. الخدمة في الكوري كانت اخر حاجة غيديرها جواج قبل ما يغادر انفكو، لكن قبل طلب زيارة للمدرسة اللي تبنات جديدة بعد الزيارة الملكية لانفكو. في هذه القرية التلاميذ ولات عندهم مدرسه داخلية، لكن رغم ذلك ومع هاد الظروف المناخية الصعبة المسافة اللي كيقطعوها هاد الاطفال كتصبح طويلة بزاف، وجواج غيزورهم بعد قليل. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا. السلام عليكم. صافي سيدي بخير، كلشي مزيان؟ السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرين؟ بخيرين؟ كي دايرة قمر؟ ما يتعنيش ما يتعنيش. الله يبارك مليح، فيك. لاباس، تهنى الله الوقت. ينورك. واش هذا هو القسم؟ هذه هي الدعم. ها الدعم. دابا المستويات مخلطين دابا. 5 و6. d'accord. الله يقدركم عليهم. الله يبارك فيك. الله يقدركم عليهم. فين هو عادل؟ ودوي معنا عادل. لا زعما الكاسكيطه ديال العسكر، انت هو العسكري هنايا. لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كتقراو مزيان؟ حتى واحد ما يقول لا، c'est normal، كلشي يقول لك كنقرا بخير. الله يكمل عليكم بالخير. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شربت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. هو اللي داني حطابت، هو اللي ياك جاب حط معنا. داني الكوري. اوكي بجوج. تهلا فيا، تهلا فيا مسكين. هو با جواج سيدي. ليك خاطرك. الله يخطيكم. بغيتي تشوف انفكو قبل ما تمشي، انت شتي وتلاقيتي مع الناس. دابا تلاقيت غنسولك مع واحد هاد الشيخ السؤال. هذا. السؤال قبل ما تمشي، بعد ما عشتي معنا هاد التجربة، تلاقيتي مع الناس، عشتي هاد اليوميات في انت فين غتمشي؟ انت اللي غتمشي، انا نبقى مع الشريف. ياك خليك هنا. ولكن صراحة قول لي يا جواج، يعني النظرة ديالك للحياة من بعد هاد التجربة هذه اللي عشتي في انفكو، واش غتبقى هي هي او غتبدل؟ شوف اخويا الشريف، كذب عليك كذاب اللي يقول لك يجي لهاد المنطقة ويشوف ويعيش هاد اليومين هادي وما يغيرش النظرة. شي كاع واخا تبغي تنسى ولا تبغي تناسى، كون على يقين à chaque fois تدخل الدار وتغطى ولا تشعل السخونيه ديال الدار ولا تحل روبيني ويخرج لك الماء سخون، انا على اكيد غنتفكر هاد المنطقة هادي. حيت علاش؟ حيت خديت العود بيدي جبتو باش سخنت، فهمتي؟ شفت كيفاش، شفت البرودة، حسيت شنو هي البرودة ديال بصح، حسيت بها من رجلي واحد الوقيته مني البرد قتل لي رجلي ما بقيتش كنحس بهم. هنا كتعرف شنو هي هذه المنطقة وشنو هي القساوه ديال العيش في هذه المنطقة. ولكن اللي زوين ها شفتي الناس تلاقينا معاهم، اللي كتهضر معاه ما كاين حتى واحد كيشكي، ماشي ما كيشكيش حيت راه ما مخصوش، ولكن راه تاقلم وقال هادشي اللي عطى الله وعيش. يعني الابتسامة كاينه مع ان ناس اخرين عايشين في واحد الظروف اللي مواتيه والابتسامة ما كايناش، باغيها وكيقلب عليها وما كيلقاهاش. كنقول لهم برافو وتبارك الله عليكم والله يعاونكم، ونهار يكون عندنا باش ولو بال minimum رحنا مع هاد الناس. والله زعما ماشي مسالة ديال التلفازه ولا شي حاجة، كنقولها من القلب والله. والشريف ها هو قلتها ليه، في اي وقت جا لكازا، احتاج لشي حاجة عنده خوه تما. سي جواد والله. كنشكروك. لا لا ودابا يخطيك. ممكن نقول لك راه وصل الوقت انه نمشيو. نمشيو ان شاء الله. خليك توادع مع السي الشريف. هي نحيد جلابه. لا لا، جلابه ال cadeau ديالك. خناك بالله. نانفو. ايوا شتي انت ربحتي cadeau. شو هذه قمة الحرج، المفروض انا اللي نجيب ال cadeau، ولكن هادشي انت اللي درتيه ليا الشريف. ياك. غفلتيني. قمة الكرم ديالك هذاك. تبارك الله عليك خويا. سي الشريف، ساعة سعيدة. الله يديك على خير. الله يعاونك. تحياتي تبارك الله عليك. للناس نعم. ديال الدار. نعم. وبلغ السلام ديالي لكاع نعم. الناس ديال المنطقة الله يبارك فيك. قول لهم راه كاينين الناس كيفكروا فيهم وكيحبوهم. لا يخطيك. تبارك الله عليك. الله عليك. تبارك الله عليكم. الله المعين. سلام عنكم. اعاونكم. انا الجين دابا برد عليا، كنحس بحال لابس طوله ديال الزنك. وموكلي دبر على راسو. الله الله. عاد جيت شفت الدنيا الحقيقية، ما عايشينش حنا لهيه الصراحة. والله لا يحرمنا من بلادنا.